هيفا حسوني انكسرت رجلها بالتصوير، ورجل هيفا حسوني صارت ترند بالعراق. تريدون تعرفون السبب ليش؟ خلوا لايك وخلينا نبدي بالفيديو. مرحبا متابعينا، جديد بالقناة خلي لايك واشتراك وفعل الجرس حتى يوصله كل جديد. هيفا حسوني نشرت صور إلها وهي داخل المستشفى، قالت إن هي رجلها البارحة إنه كانت بالتصوير من الساعة 3 الظهر لحد الساعة 9 الفجر، ورجلها انرضت. الناس عافت انه هي انرضت وشنو السبب انرضت وانكسرت او ما او صار بها شيء او لا، وبدأوا يحششون ويقلدون على رجلها، يقولون ان رجلها سوداء ووجهها ابيض، رجلها كانها رجل جبار، والناس بدأت تتنمر على رجلين هيفا حسون، يقولون انه هي كلش حلوة ومنزلة صوره رجلها بلا فلاتر، وبعد ما انه هي مسويه اكريليك رجليها بعدها رجليها يلعبن النفس وكانها رجلين جبار صديقهم او كاظم وجعفر، وقاعدين يعلقون ويحششون عليها. فهي قالت انه اني اول شيء انكسرت رجلي وما رحت عالجتها، وثاني يوم رحت عالجتها حتى اكمل التصوير، لان اكو اكثر من 100 شخص موجود ورزقهم على التصوير. فانتوا عفتوا الموضوع الاساسي انه هي انكسرت وشلبتوا برجلها انه رجلها سوداء وتشبه رجل جبار.